أهلا، السلام عليكم غزالات ديالي، شخباركم؟ كيف نتوما؟ إن شاء الله تكونوا بأحسن الأحوال، تكونوا بخير وعلى خير مع فيديو جديد أولا مع روتي جديد ونهار كبير. هذا نهار مضخم يا لالا. أنا اليوم فرحانة بزاف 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 وطالع لي أختي المورال. ماشي حتى لأقصى حد ما شاء الله والحمد لله، حيت هاد النهار وأخيرا وأخيرا غادي تجي ماما ان شاء الله باذن الله. فهاد الوقيته هذه اللي كنت انا كنجمع الدار، فكان باقي لعاد الصبح وداك الشيء. وكي قلت لكم كانت ماما ديجا راها طالعه في التران، الحمد لله اللهم لك الحمد، راها وصلت الحمد لله على خير وبخير. عرفتي راني فرحت بزاف بزاف والدار ضوات وعمرات شا نقول لكم بصوتها، ماشي غير عمرات ما شاء الله. الله يخلي لكم حتى نتوما الميمات ديالكم والاباء ديالكم، واللي افتقد شي حد يا ربي يا ربي لما ترحموا يا ربي وتغفر له. وان شاء الله نتبعوا حنا كي كنقولوا مسلمين، هذا ما كان، هم السابقون ونحن اللاحقون، هذا ما كان. الدنيا اختي كتفرقيه، ولكن شنقول لكم، ما عندنا ما نديرو، هذه هي سنة الحياة. شي مفقود وشي كيتزاد مولود ولا اله الا الله، وصافي هذا ما كان. المهم هنا كيف ما كتشوفوا انا ناض باش نجمع الدنيا ونقادها ونرصيها ونطلق شويه شي الريحه في الدار تكون زوينه، رائحه زكيه. المهم راكم عارفين النهار اللي كيكون جاي عندكم شي حد فاكيد بلا ما يكون جاي شي حد، راه الروتين اليومي اصلا هو هذا، ولكن ملي كيكون جاي عندكم شي حد راه كتولي فيكم واحد الطاقه ايجابيه. ديك الساعات ادق التفاصيل كتبقى كتبان لك. المهم انا جمعت شويه الدنيا، جمعت الكوزينه، جمعت السيجور، جمعت الصالون. وفي التالي مشيت صوبت الارض هكذا. صراحه ما حكيتهاش لان صراحه يلا كنت ضربت لها التسييقه قبل بالحكان بتيدو جافيل، دابا درت الصراحه غير شويه ديال سانيكروا ودوزتو هكذا بشطيطبه، وليت هكذا شللت عاوتاني بالماء وهكذا نكرط، وغادي نولي نعاود ندوز عاوتاني هكذا واحد جوج شفاف باش الدنيا تبقى لي نقيه. وراكم عارفين الصيف اصلا خصكم يوميا دابا التسياق مع الفرات اللي تيطيحوا كيسهل التسياق في الصيف. اول حاجه دغيا دغيا كتنشف الدار. ثاني حاجه الماء كيعجبك كتستحلايه ملي كيكون هكذاك بارد، كتبقاي كتخويه في الارض وتصوبي. المهم انا صراحه تيعجبني الحال انني نسيق، نقدر نسيق حتى جوج المرات في الصيف هكا كيكون تسيقه في الصباح وتسيقه في الليل، عاود كتبردي شويه الدار ملي كتسالي كتجيبي شي حاجه وتحطيها في الارض وتجلسي، واخا يكون حتى ليزار المهم، ولا تجلسي هكاك على الضو الصغير، واحد كيخاف شويه من البرد وصافي. والروجه ها هي معايا حتى هي آه، كتلعب ومعاوناني وكل شيء ومهوساني. المهم صاحبة المشاكل والشطانية اريج. المهم فهاد الوقيته كنت غير انا واريج في الدار، صافي كانوا بناتي في المدرسه، راجلي في الخدمه، غير انا واريج بوحديتنا اللي رحنا في الدار. صافي دزت هكذا كي قلت لكم، جمعت شويه الدنيا وقديتها. ومهم صوبت السفلي مزيان الفوقي صراحه، ما غير الصيت، يعني الصراحه ماشي جمعت وقادت، لا غير لمطت بيتي وبيت بناتي ودوزت على الصالون وداكشي. واخا الصراحه انا الصالون غادي نوقفوا مع هاد الصيف، صافي ما غاديش نخليه ما كاينلاش، لان الصراحه حتى الدار تبارك الله صعاب بدات كتصعب عليا مع البنات والخدمه وداك الشيء. خصك ترصي هنا وترصي ويدك بوحدك، ما كاينش العوين الصراحه. ما خصك تصوبي الصالون الفوق، تصوبي الصالون لتحت، تصوبي السيجور، تصوبي الكوزينه، تصوبي البيوت، بيت البنات، بيت الاخر، بيت الفوقاني كاع حتى هو، لان تما شحال من خطره كنكونوا جالسين مع السطح وداك الشيء، الدروج. المهم الصراحه جوج حمامات، يعني الواحد راه واخا يكون ما نعرف منين راه صافي كيعيا. ما انا قلت لكم عاد الخدمه في الزنقه راه لا اله الا الله. هنا البنات استعملت هذاك البرودوي صراحه زوين بزاف بزاف بزاف، هكا كنقبطو غير كنرشو كنولي نعاود ندوز فوق من فوق هكا بشي حليفه وصافي. وصافي وكان نشلل صراحه، درتو حتى المرايه، واخا هو صراحه ماشي ديال المرايه والله الا خرجها كترتي من بعد ما مسحتها وداك الشيء، خرجت كترتي. المهم دوزت هكذا على الحمام هذا عاوتاني حتى هو اللي في السفلي. المهم تدويزه خفيفه وصافي، راكم عارفين باش تبقى الدنيا هكا شويه نقيه وصافي هذا ما كان. وعاد خرجت، عاد مشيت كملت. لقيت بنتي دايره لي عاوتاني بسكليت في الصالون، عاودت وليت زولتها رديتها عاوتاني بلاصتها. المهم مي يدك هنا يدك هنا يدك هنا يدك هنا، ما يمكنش تجلسي وترتاحي وتقولي
صافي أنا راني ساليت، ما غنوليش نعاود ندير هاد الشي لأن تولي تعاودي ديريه، حيت كيقول لك كنزولو شي فين يجي شي، الشقا يوميًا ولكن ما عندنا ما نديرو هو روتين، إلا ما درتيش عاوتاني هاكا راه غادي تخرج لك الدود من الدار، يعني ضروري الواحد خصو يدوز الشقا كي قلت لكم راه من الروتينات ديال بحال داك الروتين ديال كتنوضي خصك تغسلي وجهك وتمشي تصلي ولا تمشي توجدي فطورك ولا تمشي المهم كيولي ولا تشربي كاس د الماء يعني شي حاجه اللي خصك ديريها بسيف عليك راه هو هذاك الشقا حتى هو كتدخليه في الروتين ديالك اللي حتى هو خصك ديريه بسيف عليك يعني ما عندكش كديري حيت نتينا هي اللي كتكوني مسؤوله على الحاجه فاكيد خصك تقاديها. ايوا المهم غزالات ديالي شكرا بزاف للدعم ديالكم ولا يخطيكم اكيد ما تستنيش من واحد لايك يلا دابا ديري لك قبل ما تنسايها شكرا يلا خليكم مع لا فيديو. ما كاينش ما حسنا البنات من بعد ما تساليو شغالاتكم وتساليو كلشي طبوا بواحد السياقه المهم كتشموا ريحه النقاوه يا اختي اكيد شويه ديال البخور شويه ديال العود. هاد النهار صراحه ما درتش العود الملكي وما درتش سرغينه درت واحد العود سميتو المسك ولكن حتى هو الصراحه الريحه ديالو غزاله غزاله غزاله. غادي تسمعوا الصوص ديال الكوكوط. يلا عاد دابا رديت الطنجره طيب لي ان شاء الله غادي نطيب تشهيت يا البنات عرفتي شنو تشهيت اللحم بالقرعه. ماما البارح شهاتني فيها وقلت لي ما شاء الله غادي نديرها تجي تاكل معايا واخا صراحه ما غاديش ناكلو دابا يعني دابا ناكلو معطلين ان شاء الله باذن الله حيت هي غتوصل حتى تقريبا 4:30 كي ماشي مشكل نتسنى حتى شي باش نتغداو مجموعين. يا سلام هذا البنات كوكو غزالات ديالي. المهم بقيتوني خارجه دابا غادي نمشي لاكار ان شاء الله باذن الله نمشي نجيب ماما و كاين واحد الصهد في الزنقه يا البنات. اسمع انا نهار كامل وانا في الدار ما خرجتش كاع دابا يلا عاد خرجت والدار بارده ولكن الزنقه فريمون سخونه بزاف بزاف بزاف. دزت لمول الحانوت هو الاولاني حيت بغيت ندير شي طاقط ناكلوها بلاتي مشيت شريت الحليب ودانون ومايزينا ما بقاتليش و عاد غادي نمشي لاكار انا خويا دوبلو باش ندوبلو حتى حنايا يا ربي ما تكونش حطات هاد الطران قبل ما نوصل عليه. محاوله انني نمشي في الوقت هي هذه شوف فاش ما كتعيني واما غادي تمشي تاخذ تما شي طاكسي ولا شي حاجه صدق مخالطه انا وياه. المهم النهار ديال جريلي النهار ديال تماره التجميع واخا تجمعي بالليل خاصك تجمعي بالنهار ولكن والله الا كومين بعد الدنيا كتصبح شويه مصوبه ومجموعه ماشي كي بحال ملي كتخلي عاود كلشي الليل عليك لا غد ليه كتصبحي مرونه ما عندكش الجهد ما عندك لا طاقه لا مورال لا حتى حاجه باش تخملي ولا ديري شي حاجه
خاصة راحة الليل ديال الخدمة ديال الليل اولا الشغل ديال الليل ما زوينش، ولكن انا بالنسبة لي زوين. انا بالنسبة لي اختي زوين، لان كتصبحي ترونكيل. ما فهمتش واش ما كيعرفوش حق الاسبقيه ولا والله ما نعرف، زعما في قلب الرومبوان ومتيس، لا اله الا الله. المهم انا وصلت البنات، البارح هضرت مع ماما قلت لها واش بابا غادي يجي معاك، لي ما نعرف دابا، انا ما عرفتش واش راه جاي معاه حيت ما هضرتش معاه النهار كامل، ما كنت مشغوله وكنوجد وكنقادد واش لا حاجات درتهم راه ماشي كلشي هاد الناس كنشاركو معاكم. هاد الفيديو غادي يجي طويل بزاف، راه غير الدار والله العظيم الا داكشي اللي كندير فيها سخفني. كنشوف واش التران كاينه. والله العظيم الا كاينه، ها هي نوريها لكم، راه هي شتي هذيك اللي راه الراس ديالها شاعل الضوء، ها هي هادي، وماما كتعيط. الو الو، لا لا ماما راني حداك راني حداك، يلا باي باي. قالت لي زعما بلا ما تجي، واش راكي زعما جايه؟ الا كنتي ما جاياش بلا ما تجي غادي تركب في شي هذا. قلت لها لا راني حداك راني حداك. انا البنات تلاقيت مع ماما فاش كنت جايه كنت كنصور، وانا كيبان لي يلا دخلت معها الدخله هذه وانا كيبان لي الراس ديال التران شاعل فيه الضوء، قلت لهم صافي التران وصلات، وانتي تعيطي. انا قلت حيت منين سمعت زعما كيوصلوا انت انا واخا غادي يوصلوك كيوصلوك غير قدام نقطه الكرومبوان الكبيره، كتدخلي كتوصلي لرحبة الامل تلقاي طاكسي، تلقاي ماشي بحال هاد الخلا هادي، حيت اللاكار جاي في الخلا ما جايش في ما كاينش طاكسيات هنايا، داكشي علاش تكون عندك النمره ديال شي طاكسي. وياه البارح قلت لك ودابا انا كاينه في الدار، كاينه الطوموبيل ديك دوكا الا ما انا ما كايناش ولا شي حاجه هي اللي خاص ضروري عريش هادي جناح مسكينه بوحدها ولا فاقت عاد نعسات بغات نعسات هادي شي نص ساعه. شتي ما جاش معاها بابا، جات غير بوحدها. علاش ما جاش بابا؟ قال لك دابا نطلع ولا ما نطلعش؟ دابا نلوش كي جيت كنت تعرفي عاد عيط لي، كانت مازال ديك المحطه اللي كتوقف فيها التران ما كينزلوا فيها حد، شي سميه حسي بركان لا ما من قلويدان ما دارنا حتى شي حاجه غير المهم انت كتفوتي توريد. لا هادي تا منها لعندكم دابا. ايوا هي حسي بركان اخر وحده من حسي بركان وراها سلوان، ما كينزلوش فيها الناس بزاف، هي ومن قلويدان ولاد رحو ما كينزلوش فيهم الناس بزاف، قليل قليل يا قال. دابا شي واحد اللي شفتو هذا الشيء صافي ديال الشام، اما ما كاينش دابا كتوقفوا واحد شويه صافي الدنيا ويعيط لي طيبت القرعه حتى انا طيبت القرعه سلاويه. لا انا القرعه العاديه عرفتي اليوم اللي جات غزاله، ولكن عرفتي شنو الطنجره حرقها. ملي ما عاود وليت عاودت عرفتي مع واحد الملوخيه انا ما كتعجبنيش الملوخيه، وداكشي باش مع انا سليت عليه الملوخيه وعاد راه الثمن دابا وهي ديما غاليه. راه الملوخيه ماشي ديال العبر، غير الملوخيه اللي مزلقه، الاخرى مازال ما هانش.
كتبان 50 درهم الكيلو. ايوا كي دوزتي الطريق طوال ما بغاتش تسالى ياك فهمتي ما كيجيني من العسل شتي الدراهم بوحدي. لا ملي كتكوني مع شي واحد كتلاهي ما الصفر في الدراهم خايب سورتو هاد الطريق طويله بزاف 6 ساعات. كتزيد الطران ديالنا مع الطران ديالنا هنايا بالمازوت وليه بالضو ليه اصلا كطير ماشي بحال هنايا. راه المسافه ديال ما بين فاس طنجه راه ما ساهلش. هي دازت نفس الساعه من فصل طنجة كتمشي مدينه كتلقاك في مدينه. هنايا لا هنايا هنا غير الخلا كتسافري غير في الخلا. داكشي اللي كاين غير الخلا. تما انت كتحبس في هذا سيدي سليمان هذا سيدي قاسم مدينه في مدينه ملي كتخرجي من فاس وهي يلا دخلنا للدار دابا. الروجه راها ناعسه شوف كتشخر. راه في الاحلام. حتى حد ما صيخ الخبر بانك جايه في اخبار. انا ما كنقول لهمش حتى كيجيو يلقاوك. ما قايلها حتى واحد. جابت القزبور 3 الرباط ديال القزبور منقيين ناضيين حريره ياكي. البجل الفول حنا ما بقاش عندنا الفول في هاد الوقيته هادي. مع القوق ماما جابت لي القوق البلدي. حنا ما عندناش القوق البلدي يا بنات في الناظور ما كاينش كاع. عندك القوق البلدي عندك اللقين وشي حاجه واحده اخرى وداكشي ديال المرسيطه وكحيله وداكشي ما كاينش بصفه نهائيه. القرنينه ما كايناش بصفه نهائيه. بعد هادو 3 هذا القوق البلدي والقرنينه والقيم هادو ما كاينينش ما تلقايهمش في كاع في هاد البلاصه هادي. انتم بنات القوق البلدي هذا فيه مذاق هائل واعر. كنديروه باللحم واما كنديروه مع الفول باللحم يعني القوق والفول مخضرين باللحم واما ولا القوق مع الروز حتى هو كيجي هائل. انا جايبه النعناع هانتي منقياه ناضي هنا وهنا. انا في الصباح قال لي نمشي نشري النعناع قلت له ما كاينلاش راه ماما تجيبو معاه. هنايا كاين الفلفله. المهم هادشي كنظن اللي عندك في الثلاجه جبتيه ياك. هادشي اللي جا لي عندها في الثلاجه هزات وجابتو. اي والله يخلف عليك ميرسي. نوضو نتغداو نوريكم. لا ماما خصني انا ناكل. هانتي شوف درت القرعه كرعه باللحم. ودابا البنات غادي ندوز باش نصوب واحد الكيكه اولا واحد لاطارت اللي كتجيب 3 ديال الطبقات. غادي نديروها ان شاء الله باش غادي نديرو بها الكوتي. راكم عارفين دابا الكيك شي حاجه بارده شي حاجه زوينه. بالنسبه للمقادير البنات غادي نستعملوا 2 ديال البيضات نص كاس ديال الحليب نص كاس ديال الزيت ونص كاس ديال سنيده واحد خماره من فئه 7 ديال الغرام وواحد الزا يعني الفاني تما ايديال ماشي الزا. وعندنا كذلك الفورس بالنسبه لهذه بنكهه زهره البرتقال يعني داك الزهر زعما كتجي المذاق ديالها زوين زوين يا البنات بزاف سورتو في هاد لاطاط هذه. من الاحسن انكم ديروا داك الفاني هادي ماشي الفاني العاديه هذه كتعطيها مذاق هائل. غادي نديروا البنات 2 ديال البيضات ونص كاس ديال سنيده وداك لافاني وقبيصه ديال المليحه وغادي نديروهم في واحد البول وغادي نطربوهم مزيان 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 حتى يضاعف الحجم ديال هذاك البيض وداكشي وتذوب سنيده ونتاكدوا على انها صافي دابت في مره. داك الساعات عاد غادي نضيفوا داك نص كاس ديال الزيت اللي ممكن انكم الا بغيتوا تضاعفوا المقادير ولكن هاد الكيك هذه كتجي يعني هذه ديالها السمك ديالها كتجي رقيقه يعني ما كتجيش غليظه بزاف ما خصهاش تجي منفوخه بزاف. راكم كتعرفوا الكيك ديال 3 ديال الطبقات. دونك غادي نزيدوا داك نص كاس ديال الزيت وحنايا كنطربوا شويه بشويه. من بعد غادي نزيدوا نص كاس ديال الحليب. واخا صراحه هاد الجبانيه هذه جاتني صغيره على الخدمه ولكن ماشي مشكل وهي تهرق لي واحد شويه ولكن ما عليكش. هنايا غادي نضيف عاوتاني كذلك داك خماره وحده وغادي ندير الفورس. بالنسبه للفورس غادي نستعمل انا هنا المعالق 1
جوج، 3، 4، 5، وغادي نزيد السادسة والسابعة. نتوما البنات راه تزهرق لي واحد شويه ولكن ماشي مشكل. صافي غادي نزيد البنات السادسة والسابعة كيف ما قلت لكم، لان غادي نديرو في المجموع 7 ديال المعالق ديال الفورس. هانتوما هنا غنزيد السادسة وغادي نزيد السابعة. صافي غادي نطرب كلشي كيف ما غادي تشوفوا معايا. غادي نحصل على الكثافه اللي انا بغيت. الكيك خاصو يهبط ما يكونش كيتقطع، يعني يهبط وهو هذا العجين ديالو كيكون هكا متواصل ما كيتقطعش. من بعد غادا ناخذ المول العادي ولكن اللي كيتحل، يعني ما غاديش ندير داك هذاك لي مول مزوقين وداكشي. غادي ندير غير هذا المول هذا الدائري العادي، ولكن خصو ضروري يكون هكذا كيتحل من الجناب باش راكم عارفين على حسب لاطاق. صافي انا غادي ندير هنايا داك ورق الزبده باش نتفادى داك الالتصاق ديال الكيك وداكشي، ولكن الجناب ضروري ما غادي ندهنهم بواحد شويه ديال الزيت، وكذلك غادي ندردر عليه شويش ديال الفرص باش هكا ما تلصقليش الكيك ديالي. من بعد صافي غادي ناخذ الخليط وغادي نحاول انني نديرو في المول. بالنسبه للبنات الخليط ضروري نجيو نخويوه في المول ديالنا، نهزو يدينا شويه للفوق باش تخرج داك النفس اللي كتكون فيه. صافي من بعد بالنسبه للفرن راه كيكون ديجا مطفي، يعني الفو منين كنحطها انا في الفران عاد كنشعل عليها الفران الصراحه درت لها 175 درجه وشعلت عليها فقط من التحت وخليتها حتى طابت، ومن بعد عاد شعلت عليها من الفوق باش تحمر واحد شويه، لان الخليط ديال الكيك ديالنا بيض ماشي ما فيه لا كاكا ولا والو. بالنسبه لشحال خدات الوقيته ديال الطياب، خدات فقط 25 دقيقه، لان هادي الكيك ديالنا ما عالياش بزاف. هادو هما البنات المقادير اللي استعملت. بالنسبه للبنات الطبقه الثانيه كيف ما غتشوفوا معايا غادي ندير فيها نص سيترو ديال الحليب، وغادي يكون عندي تما مايزينا، وغادي يكون عندي دانون ديال البنان، وغيكون عندي فلون ديال الكواخاضه. دونك هنايا هادو هما المقادير اللي غادي نستعمل، واكيد سنيده. هنا كيف ما كتشوفوا درت نص سيترو ديال الحليب في هذيك الكاسرول، خديت معلقه ديال النشا ودرتها حتى هي، وكذلك غادي ندير الفلون ديال الكواخاضه حتى هي، وغادي ندير واحد المعلقه عامره ديال سنيده. انا درت معلقه معمره، شفت لي زدت واحد شويه، ولكن معلقه عامره ديال سنيده. غادي ناخذ هذا الشيء كامل اللي صوبته هنايا وغادي نخلطو مزيان، وغنديرو فوق من البوطه على عافيه مهيله. نبقى كنحرك فيها حتى يتقال لي هذاك المقادير كاملين حتى يتقال الخليط، ومن بعد نزولها نحطها من فوق من البوطاجي، وعاد ناخذ داك الكاس اولا الحك ديال دانون ديال البنان نديرو ونخلط كلشي، عاد نخويه من فوق من الكيك ديالي. هذه الطبقه الثانيه. بالنسبه للبنات الطبقه الثانيه الا ما كانش عندكم الفلون ديال الكواخاضه ممكن انكم تستغناو عليه، ولكن ديروا 2 معالق ديال النشا، ما ديروش فلون عادي، حيت الا درتوا الفلون عادي غادي يبدل لكم اللون ديال الخليط اللي كاين تما. يعني الفلون العادي كيبدل لا كولور، الا درتوا هذاك واخا هذاك العادي ديال الفاني غيرجعوا لكم صفر، وحنا بغينا هاد الطبقه الثانيه تبقى لنا اللون ديالها بيضه. بالنسبه للبنات الكيك ديالي راكم غتشوفوني قلبتها، راه ضروري ما خاصكم تقلبوها، لان داك التحتاني ديالها كيكون مستوي، كيكون مسطح، كتقلبيها وتولي تعاودي تشدي المول. هنا بالنسبه للبنات الطبقه الثالثه عندي هنايا كاس كبير ديال العصير التشين عصرته، ودرت معاه معلقه ديال سنيده، ودرت معاه وحده ديال الكواخاضه، حركت مزيان وحتى هو غادي نديه من فوق من البوطه، وغادي نغليه واحد شويه حتى يغلى لي وانا كنحرك كيف ما كتشوفوا، وغادي نولي عاوتاني نخويها هذيك الكواخاضه من فوق من هذيك الطبقه. راه كتكون ديجا دغيا كتجمد، يعني ما تخافوش منها ولا شي حاجه، راه دغيا في ساعه ميم با 5 دقائق كتلقاوها هكاك يعني جمدات. هنا في هذا الخليط هذا اللي كتشوفوه ديال التشين ممكن انكم تزولوا الا بغيتوا الفلون ديال الكواخاضه وتستعملوا الفلون عادي، لان الفلون عادي معليش واخا يبدل لنا لا كولور. يلا دخلوا من المدرسه، ما قلت لهمش راه ماما كاينه. زيد مشات طارت على ماما تطيحت فوق الكرسي، شوفوا كيعواج الطبله. ومروه كتشوف فيا معاهم دايرين سيلونس، مروه كتشوف فيا كدير لي مالك ماما، وانا شفت في الجهه ديال ماما وزينب وهي شافت وهي مشات كطيح. كي جاتكم المفاجاه؟ علاش خبعنا عليك؟ قولي لي كي جاتكم
مفاجأة سارة. كي جاتك المفاجأة؟ عادية عادي أكل بحال دايما. كي بحال كاين دايما. هذا المرة ما عرفتش كيفاش درت. لا ولكن عجبك الحال جات المهم عندنا توحشتيها ها؟ كيف فوقاش عاد جات عاد جات دابا عاد دابا. ما يمكنش. ما إلا عاد دابا حطات التران هادي شي ساعة كاملاش. شوفوا انا شنو كندير. هادو درتهم هنايا يتغسلوا، وهنايا درت صدر ديال الدجاج، هنايا دايره بصله. داك القزبر اللي جابت ماما ما جايبه هي مغسول ناضي ناشف كلشي، درتو هنايا. هانتوما تلقاو هنا باقي كاين، هانتو باقي كاين القزبر طحنتو باش خبعتو، ودرت هنايا دابا بصيله اللي غادي نديرها مع هاد الصدر ديال الدجاج ونشحرو، حيت كندير العشاء الانس الليل، حيت انس ما غيبغيش ياكل معانا الدجاج اللحم بالقرع. شحال كبروا ما شاء الله. عرفتي كيبقاو يلعبوا، كنبقى نتفرج فيهم ملي كيكونوا كيلعبوا. ماما شوفي كي دايره هذا إني زولا اري شوفي كي ناعس. شوف غادي يسمع دابا ما شوفي كي داير. هذا قات باش يقطع سميتو شوفي هذا عاوده هذا إني ماما قالت لي وزولي هيا جولي. دابا منين جبتي لنا هاد الكحوله ومنين جبتي لنا هادشي؟ شوفي كتبوس مع ماما. انا هذه اللي كتعجبني، هذه جولي كان عندنا حنا قطيله. هذه اللي كتعجبني. أنا نهز ليلي خطير. خليه أي درت البنات شويه ديال الزويته، صدر ديال الدجاج مقطع، شويه ديال القزبور، شويه بصيله صغيره، ندير شويه د المليحه، غادي ندير فلفله حمراء، وغادي ندير شويه ديال الابزار، وشويه ديال العطريه ديال الدجاج. هذه ممكن انكم تاكلوها هكا اولا تستعملوها كحشوه لشي حاجه. انا هذه غادي نعمر بها هادو. هذا الخبز ديال الطاكوس غير الانس، حيت قلت لكم هو ما غيتعشاش بالمرقه. صافي غادي نخليها طيب على خاطرها. وبالنسبه لاطاغ راه هي في الثلاجه كتبرد. هنا البنات من بعد ما كنخليو الكيك ديالنا على جنب حتى كيجمد لنا وكيبرد لنا، داك الطبقه عاوتاني الثالثه اللي درناها ديال التشين، داك الساعات كنقبطوا هذا المول ديالنا كامل وكندخلوه للثلاجه باش تجمد لنا وتبرد لنا، باش ملي نجيو ناكلوها شي حاجه اللي هي بارده وتبرد علينا في هذا الصيف هذا. بالنسبه للبنات كيف ما قلت لكم من بعد ما كنخرجوها من الثلاجه من بعد تقريبا واحد الساعتين نخليوها تبرد على خاطرها، داك الساعات صافي انا هكا عاد كنحل عليها المول، كنزولو كندير الغطار هكا زولت هذا الورق ديال الزبده صافي. ودابا في هاد الوقيته هادي رحنا غادي نديرو الكوتي، غادي ناخذوها مع كاس ديال التشينيت لان الصراحه الجو سخون. صافي هنا غنقطعها لكم باش تشوفوها الشكل من الداخل ديالها كيفاش كيجي، وانتم ممكن انكم تذوقوها باش ما عجبكم. انا الصراحه الوريقات ديال التشين ما كانوش عندي، اما كان ممكن نزيدهم حتى هما كيعطيوها منظر مزيون. دونك البنات هنا وصلت للتالي ديال لا فيديو. كنتمنى لا فيديو ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا ولو حتى بشي حاجه بسيطه. ونقول لكم تهلاو حتى نتلاقاو ان شاء الله فيديو جاي. لك كتب الله من هنا لغدا، نتوحشكم بزاف. السلام عليكم.